مرحبا بك حبيبتي، معك حنان. هذه جلسة استرخاء. دابا خدي هاد اللحظة غير ليك، ما خاصك ديري والو، غير تسمعي وتكوني حاضرة. إلا كنتي جالسة ولا ممددة، خلي جسمك مرتاح وخلي عينيك مسدودين إلا قدرتي. دابا غادي نبداو بالتنفس. خدي نفس عميق من الأنف، حبسيه، خرجيه من الفم غير بشوية. عاودي ديري شهيق، حبسيه، خرجيه، ما تبدليش النفس، غير لاحظيه. مع جسمك عارف شنو كيدير، عطيه الاذن باش يرتاح. دابا ديري يديك على صدرك ولا على البطن ديالك، فين ما تحسي بالراحة حسي بالدفء ديال يديك، حسي بالطمأنينة كتوصل لجسمك. إلا كان شي توتر في كتافك خليه ينزل، خليه ينزل. إلا كان شي شد في الفك خليه يترخى. ما كاين حتى استعجال دابا، كل شيء آمن. قولي معايا في خاطرك، حاولي تسمعيه غير بوحدك. أنا دابا بأمان، ما كاين حتى حاجة تقلقني دابا، أنا قادرة نرتاح. بزاف ديال التوتر ما جايش من الواقع ديالي، هذا غير تعب وغادي يمشي، هذا غير ضغط وغادي يمشي. دابا الجسم ديالك رجع للهدوء. أنا كنحس بالهدوء. دابا رجعي الانتباه ديالك للجسم، حسي برجليك لو كيتقالو عليك ياك، حسي بيديك، بالنفس ديالك. واخا تكوني حاسه مازال بالتعب، راه هاد الهدوء دابا تخزن، غادي يرجع ليك في كل مرة تحتاجيه. حاولي تسترخي مزيان. دابا حلي عينيك بشوية، حاولي تاخدي معك هذا الإحساس. شكرا ليك حيت عطيتي هاد الوقت لراسك. الا حسيتي بالراحة عاودي هاد الجلسة، رجعي ليها ملي تحتاجي. ما تبغي تهدي الاعصاب ديالك رجعي ليها. ديري بالك على نفسك. الهدوء كنتعلموه، الهدوء مهم لصحتنا، الهدوء ماشي ضعف.